السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله نكمل بقى في الشقة ونشوف المطبخ بتاعي والحمام و... واللي كان بيحصل فيه واللي حصل فيه، وكمية الهدوم اللي عندي دي مش معقولة بصراحة. انا هنا دخلت على الحمام كده وبغسل البانيو عشان عايزاه احط فيه شوية هدوم وكده. زي ما انتم شايفين انا لميت بقى كل المفارش وخلعت بتوع السفرة، انا كنت حطاهم كسوة السفرة و... والمفارش بقى اللي كنت بفرشها على السجاد في الارض شيلتهم كلهم، وكسوة الكنب برضو وحطيتهم بقى في البانيو كده عشان ايه يتنعوا شوية. تمام. وهنا بقى الهدوم دي كلها كانت عامله لي زحمه كتيره جدا في المطبخ، فشلتها كده وحطيتها فين؟ في مكانها بقى تحت الحوض في اخر الرخامه كده تحت الحوض، عامله لها مكانها، ودي المكان اللي انا بحط فيه. تمام. وهنا بقى المطبخ زي ما انتم شايفين الدنيا مكركبه جدا، هو ما فيش مواعين كتير ولكن حاجات كده من كل حاجه وكركبه بقى، وحاجات كان جوزي بعتها لي و... والتومين بتاعه والكلام ده. فحاولت كده ان انا اظبط الدنيا كده واشيل كل الشنط دي. طبعا حابه ان انا اقول لكم تاني برضو ان الواحده طبعا ما تخرجش من بيتها ولا تسيب شقتها لاي غرض إن كان، لان بصراحه الواحد الشقه لما بتتساب كده بتبقى عامله زي الزريبه. مع ان الناس ما فيش حد بيبقى قاعد فيها وكده الا بسيط، لكن هي اي شقة كده بتتساب بتحس ان هي ايه، الدنيا اتلخبطت والدنيا اتبرجلت والدنيا كمان اتبهدلت جامد، وانت اللي هتتعبي في الاخر في ده كله. تمام. زي ما انا حصل فيا كده، انا اخر اليوم جبت، يعني انا خلصت وخلصت بمعنى الكلمة، خلاص يعني كنت تعبانة جدا، وده سبب التعب اللي انا فيه حاليا. اللي هو اليوم ده انا جيت بعدها من السفر وجيت اشتغلت في الشقة على طول، فتعبت جامد. فادعولي كده لان بصراحة تعبانة جدا، وكمان فيروز برضو تعبانة واخدة الدور كمان معايا. فاللهم رب الشافي يا رب. اللهم اللهم انت الشافي، اشفينا جميعا يا رب، اللهم امين. لان بصراحة تعبانة جدا، بتمنى طبعا تدعولي انا وفيروز، لان الواحدة طبعا هي اللي بتقوم بالبيت كله وكده. وانتوا زي ما انتوا شايفين انا معايا ام لثلاث اطفال، فما ينفعش اقعد خالص، ولازم ابقى كده ايه فايقالهم على طول. فالحمد لله على كل حال، وربنا يقويني ويديني الصحة يا رب والعافية، ويشفيني شفاء لا يغادر سقما ابدا. اللهم امين يا رب العالمين. انا وفيروز اللهم امين، وأمة المسلمين جميعا يا رب، والتعبان والعيان ربنا يشفيهم جميعا جميعا. كمان صوته متغير لان اعذروني شويه لان عشان الدور اللي انا فيه، واستحملوني باقي الفيديو. تمام. حبيت ان انا اوريكم المطبخ كده وازاي انا رتبته وقسمت كده حاجتي والوقت بتاعي عشان ايه ما ياخدش مني وقت كبير. لميت كل الحاجه، الهدوم اللي في الارض الاول، ولميت الارضيه ونفضت الدنيا، وبعدين كنست، وبعدين غسلت المواعين، وبعدين انا شغاله اصلا في الهدوم لحد ما تخلص معايا. تمام. وهنا بقى دي الرخامة دي مسحتها كده ونضفتها، وهنا مسحت الأرضية كده. تمام. زي ما انتوا شايفين كده. بتمنى طبعا الفيديو يعجبكم، والفيديوهات اللي انا بنزلها تنال اعجابكم ان شاء الله. عشان الفترة الجاية ان شاء الله نعمل فيديوهات حلوة جدا. ودي بقى تنظيفة رمضان بالمرة، وتنظيفة ايه ال ان شاء الله دخلت رمضان وكده مش هنعمل تنظيفات تاني، فانا قلت بقى بالمرة هي تنظيفة عميقة وكده، فنعمل بالمرة. وكمان انا كنت لسه عاملاه قبل ما اسافر. فبرضو الدنيا كويسة عليا، هو بس اللي كان عامل الدنيا الهدوم وزحمة الهدوم والشقة والتراب والكلام ده. واحدة واحدة خلصت الشقة بره، وبعدين دخلت على ايه، على المطبخ والحمام. هنا برضو شباك الحمام ده برضو كان على الشارع، وبرضو ايه عامل الدنيا مطربة وكده، فقفلته كده وغسلته وقفلته عشان ايه خلاص بقى اقفل مفيش تراب تاني يدخل، عشان اليومين الجايين بيبقى هوا بتراب والدنيا هتتبهدل عندي كمان تاني. وهنا بقى غسلت كده اهو. دول الاول اللي هم الكسوه بتاع السفره غسلتهم كده على طول برابسه كمان. والمفارش دي برضو بتاعه السجاده قلت كل واحد مره واحده عشان هو كله بس مطرب، فمش هياخد وقت معايا، وكمان هيعمل لي دوره في الغساله. قلت لا ده هيقعد كتير، فانا ايه
عايزة الغسالة عشان الهدوم وكده. تمام. وطبعا انا جيت لحد هنا وكنت تعبت جامد، بس برضو بعافر عشان عايزة اخلص وعايزة دنيتي تبقى مترتبة، وعايزة النهاردة الشقة تخلص بأي طريقة وكل حاجة ما اسيبش اي حاجة ورايا. تمام. لو وصلت بقى لحد هنا لايك واشتراك للقناة وفعلوا الجرس ان شاء الله عشان كل الفيديوهات اللي تنزل توصل لكم على طول. وطبعا نسيت كده ان انا اصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام في اول الفيديو، بس مش مشكلة، الواحد اللي بيصلي على النبي في اي وقت ان شاء الله تصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. تمام. زي ما انتم شايفين كده. طبعا وبشكر اي حد دعمنا بلايك او جاب لي مشاهدة، بشكره جدا جدا، وبتمنى طبعا ان انا اكون عند حسن ظنكم، وكمان والفترة الجاية تشوفوا فيديوهات حلوة جدا وتستفادوا منها، وتستفادوا من اللي انا بعمله بإذن الله. تمام. خلصت كده الحمام الحمد لله وغسلته، وزي ما انتم شايفين القعدة كانت بايظة جدا، كانت مصفررة كده. عملتها بالغسول بتاع القعدة ما شاء الله، سيبته كده حوالي ربع ساعة او نص ساعة، كانت زي الفل معايا. بالفرشة بتاع القعدة غسلتها نورت معايا.